ممكن سأف... اه حضراتكم سقفت وانا شيء يسعدني وانا فخور بكده جدا، بس يمكن الكاميرا مش جايبه هنسقف المره دي بقى عشان هنعمل مجموعه. بس انا في حاجه نفسي اقولها صغيره جدا بمناسبه العيد الماسي. كلمتين قالهم شاعر من جوايا، بيقول: تاريخنا في الجهاد التاريخ شاهد عليه، وجهادنا في الحياة قلنا معنى الحكمة فيه، قلنا صوت الحق مش هيعلى صوت عليه. أيوة، صوت الحق مش هيعلى صوت عليه. شكرا. يعني ممكن انا حدودي هنا، فممكن ناخد مع بعض بقى. يلا، في مجموعه من اغانيها بقى القديمه، عشان انا مش صغير يعني، عندي حاجات قديمه كتير قوي. انا بغني بقى 20 سنه فن. ماشي، نبتدي بقى من زمان قوي. راجعين نعشق وندوب ونعيش مع بعض حياتنا، راجعين من شوقنا ومن حكاياتنا، راجعين نعشق ونجوم ونعيش مع بعض حياتنا، راجعين ما يفيدش هروب من شوقنا ومن حكاياتنا. وتعالى تعالى تعالى يا حبيبي العمر، حسيت وقتها اني بحبها وابتدى حبها جوايا يزيد. يا ألاقي ملك انا قلبي ملك، يا ألاقي ملك انا قلبي ملك، بعيونك كل الاحلام. ما بلاش نتكلم في الماضي، الماضي ده كان كله جراح، وما دمت بحب thank you.
واشوف في الكون ملايكات مش هكون غير بس ليكي. مستحيل انا توم في سكة فيها في الاخر عيني فاقدر يوم حبوبي انتي وعشقي وما حبوبي انتي فاقدر ما تسيبنيش لو حتى ثواني
سنة وانا ميال ميال وفي حب